التحرك كتيم ليه ميزة وليه عيب، محتاج تبقى شايف الاتنين. دايما لما الناس بتبقى شغاله كتيم ليها ميزه وليها عيب. الميزه ان هم بيتحركوا ككتله واحده، فالتاثير والافكت بتاعهم بيبقى اكبر. لكن المشكله لما في حد بيقع التيم ده بيتاثر. تلاقي ان حد اخد اجازه فكله عايز تاني يوم ياخد اجازه، لتالت يوم واحد تالت عايز ياخد اجازه، فتلاقي ان التيم اصلا عندك كل يوم في دروب، فالتيم بيأثر في بعض. وهي دي ببساطه نظريه البامبكن بلان. وانت بتزرع البامبكن او قرع العسل محتاج ان انت دايما تعمل فلتريشن، عمليه تنظيف. لو عندك اي حاجه روتن اثناء اليوم اعزلها. عندك حد تعبان تمشيه، عندك مشكله اعزل المشكله دي علشان التيم يفضل مكمل. البامبكن بلان نظريه مهمه جدا ان انت تستخدمها في البيزنس عشان تقدر تعمل بيها جروث، بتحافظ لك على السستينابيلتي بتاعه السيستم. لكن لو انت شايف الروتن طول الوقت وسايبه وبتشوف ان هو كده كده ليه وقت وهيعدي، بعد شويه البلان ده هيبقى ضعيف ومش هيبقى بالقوه اللي انت منتظرها.